مرحبا صبايا، اهلا وسهلا فيكم بقناتي جيجي channel. هلا هذا الفيديو رح يكون هو فيديو غريب شوي عن الفيديوهات اللي انا بعملها بالعادة على ال channel تبعي. هو رح يكون مشترياتي من محل اسمه Charlotte Russe. هلا ما بتوقع كل العالم اللي هون هي بتعرفه، هو انا يمكن صار لي بامريكا يمكن 4 5 سنين يعني، ولهلا حتى تعرفت عليه لهذا المحل. المهم هو اسعاره ماله كتير كتير غالية يعني، وماله محل كتير كبير يعني مثل Belk و Kohl's و Macy's وهدول المحلات، ومحل يعني شوي صغير. فمرة من المرات انا صراحة كنت قاعدة عم اتفرج على ال website، عم اتفرج يعني انه ما كان خاطر ببالي اني انا حاشتري شيء، فعم بتفرج على الاسعار وبلاقي اسعار خيالية يعني مستحيل مستحيل تلاقوا هيك اسعار ابدا. فما بعرف يمكن هن على ال clearance، هن end of season يعني. انا جبت شوية اشياء كانت شتوية وجبت اشياء شوي صيفية، ف والاسعار عن جد مثل ما قلت لكم، وكل شيء رح كل اللينكات تبع اي اشياء انا عم بحكي عليها هلا حاطكم اياها تحت بال description box، لا تنسوا تشوفوها. هلا ما بعرف اذا بالضبط عندهم كتير كميات كبيرة، بس يعني اكيد لسه عندهم شوي، لانه في شغله صراحة هلا بالفيديو رح احكي لكم وصيت عليها وما اجت، ولما حكيت معهم قالت لي انه ما عندهم اياها هن بال stock. فيلا خلينا نبلش نشوف شو الاشياء اللي انا اشتريتها، وان شاء الله تحبوها وان شاء الله تعجبكم. وعن جد يعني ما حتلاقوا مثل هي الاسعار مرة ثانية باي محل ثاني، او يمكن حتى عند هذا المحل ما حتلاقوا نفس هدول الاسعار مرة ثانية. المهم هذا هو ال receipt، بيجي بال box هو receipt. رح فرجيكم. نبلش. اول شغله اشتريتها هي كندره، كان حقها 40.99، انا اشتريتها ب 3.99. هيك شكلها بتجي، طبعا هي شتوية يعني ما لانه صيفية، بس يعني تلتبس شوي بالصيف يعني. هي يمكن هي من الاسعار اللي عن جد عن جد انه انا كثير تفاجأت بسعرها، انه 3.99 عم تشتري كندره. كمان نفسها بتشبهها، كمان نفس الشيء كان سعرها 40.99، وكمان اخذتها ب 3.99. قلتلكم حتتفاجئوا بالاسعار، يعني فعلا اسعارهم كثير كانت over يعني. ما بعرف اذا هن بطلوا يبيعون مثلا، او يمكن انه عملوا لها discontinue او شيء، او انه صارت على ال clearance، او يمكن لانه خلصت الشتاء. هلا هي اللي انا صراحة كثير كثير تفاجأت فيها، وبنفس الوقت زعلت لاني انا وصيت على اثنين وما اجاني غير وحده، لانه في وحده ثانية الثاني اللون الثاني يعني ما كان عندهم اياه بال stock. كمان هي كان سعرها 48.99، وطبعا انا اخذتها ب 4.99 يعني مو 90، اكثر من 90%. هلا هي انا وصيت منها على اللون تاني بيج، بس اللون الثاني هو البيج اللي ما اجى، بس يعني الجزمة يعني كتير منيحة وجلد وعالية وحلوة على اللبس ومريحة وكل شيء. بس هلا المشكلة اللي أنا كنت خايفة منها صراحة هي القياسات، إني أنا ما اشتريت يعني ولا مرة اشتريت أونلاين إنه shoes وهيك. فالكندرة أنا شريتها يعني أنا بلبس 7 أو 7 أو نص يعني 7 and a half، فالكندرة شريتها 8 وطلعت كتير منيحة ممتازة يعني. والجزمة شريتها 7 and half يعني 7.5 اشتريتها الجزمة. فهدول هدول اكثر شيء صراحة يعني انا تفاجأت لما شفت الكندر انه wow 3.99 يعني. هلا ما بعرف يجوز ذوقي غير ذوق بعض العالم يعني، بس انا حبيتها من جهتي يعني. هلا الشغلة الوحيدة الثياب اللي انا اشتريتها هي هذا الفستان، هو هيك بيجي طويل شوي، هذا اخذته ب 9.99 وهو كان سعره، فمثل هذا الشيء بالاصل هو ما كان كتير غالي، بس كمان يعني كان 24.99 وانا اخذته 9.99. طبعا انا هذا بصراحة اشتريت اول مرة واحد منه من المحل، ما بعرف اذا اللي عندي اياها على الانستغرام اكيد شافت صورتي فيه لهذا الفستان. هذا لوني المفضل، انا هذا اللون كتير كتير بحبه لانه بحسه يعني هيك كتير ناعم وكتير، بس هذا انا اخذته صراحة 7.99، ما اخذت يعني اخذته ب 7.99، ما اخذته مثل هداك 9.99. هلا عن جد هو هذا المحل يعني عن جد نصيحة نصيحة كل العالم تجربه، لانه يعني اسعاره ماشي حالها وعنده اشياء كتير مرتبة. وبيعمل عروض كتير كتيرة يعني. وهدول كل الاشياء اللي انا اشتريتها. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، وان شاء الله اكون عن جد حاولت افيدكم شوي صغيرة. بس يعني انا كنت اول ما استلمت الاغراض يعني اول شيء فكرت فيه انه اصور فيديو للعالم، خلي يشوفوا الاسعار تبع المحل وتشوفوا الاشياء. فكل الاشياء اللي انا حكيت عليها موجودة تحت بال description box، شيكوها. واللي اشترى شيء من عنده هذا المحل او اللي عنده عروض او اي شيء اكتبوا لي تحت بال comment. و please تنسوا تعملوا subscribe للقناة و like للفيديو، اعملوا له share، خلوا كل البنات اللي بامريكا تشوفوا، خلينا نحن العرب نخلص الاشياء هدول بالمحل. بحبكم كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي.